ابعدوا عني ايها الشرطة. انتوا اللي جابكم هنا. انا هفضلكم. لسه ما انتهاش. يا صعب جدا الشرطة دول. ايه الاتنين اللي هناك دول؟ استخبى واشوف. بوشكاش، انا مبسوط النهارده يا بوشكاش. احنا زوغنا من المدرسة. ابويا لو عرف ينفخني. ربنا يستر بقى يا بوشكاش. يا عبد الله، ربنا يستر فعلا. انا بخاف من ابوك عصبي قوي. ولو شافنا ده يذبحنا، ده يقتلنا. ربنا يستر. انا خايف يا عبد الله، انا خايف. ما كنا المفروض نهرب من المدرسه من الحصه. انا خايف يكون المدير واخد باله ان احنا يا عبد الله. ربنا يستر يا بوشكاش. بقول لك ايه، احنا المفروض مش عايزين نروح البيت النهارده لان احنا كده اتاخرنا. دلوقتي الساعه 5. انا اصلا اتاخرت على بيتي يا عبد الله. يعني اكيد بابا بيدور عليا يا عبد الله. عبد الله انت سامعني؟ 205. ايه نعم يا بوشكاش. معلش يا بوشكاش، انا ما سمعتكش. ما اعرفش انت كنت بتقول ايه يا بوشكاش. ولا يا بوشكاش، التليفون بيرن. يا نهار ابيض. ده بابا. اقول له ايه دلوقتي؟ الو. ابادي يالا. ده امك قلب الشقه. انت فين؟ انت اتاخرت ليه؟ مش المفروض بتخلصوا الساعه 2؟ دلوقتي الساعه بقت 5:30. انت فين؟ يا عبد الله لما تجيلي، بس لما تجيلي. ماشي يا عبد الله ماشي. ايه التأخير ده؟ يا نهار اسود. اعمل ايه دلوقتي؟ انا لو رحت البيت دلوقتي بابا هيموتني. اعمل ايه؟ يا بوشكاش انت بتعمل ايه يا بوشكاش؟ وده وقته يا بوشكاش. اعمل ايه هيجيلي جلطة. اعمل ايه هو انت هنا؟ خد. اجري يلا يا بوشكاش، اجري يلا. ده ابويا مش هيموتني. اجري يا نهار اسود. احنا اروح فين؟ اجري. اروح فين؟ يا نهار اسود. خد هنا، ده انا مش هسيبك. تعالالي. وراح فين؟ راح من هنا ولا راح من ايه؟ ايوه هو تقريبا مشي من هنا. خليني ماشي وراه. ماشي يا عبد الله ماشي. ولا انا سايبك. وراح فين؟ ده انا كنت لسه شايفه. الله. وراح فين؟ ممكن يكون دخل من هنا، بس اللي هيدخله المكان المظلم ده. ولا يا عبد الله انت يالا. راح فين؟ انا تعبت من الواد ده. يا نهار اسود يا عبد الله، ده ابوك قفشنا. ده ابوك كان هيمسكنا، كان هيعملنا شاورما. الحمد لله ان احنا هربنا. يا بوشكاش، اصل كنت مستخبي. كنت خايف يا بابا يقفشنا ولا حاجه. الحمد لله فعلا ان احنا هربنا. لو كنا وقفنا ليه كان زمانه مسكنا. انت مش عايز اقول لك يعني ابويا بيعمل ايه، بس الحمد لله يا بوشكاش عدت. هو انتوا هنا؟ تعالولي. ما انتوا سايبيني اجري وراكم. خدوا هنا انت وهو. الله ده بيجري بسرعه. وراح فين؟ هو هيهربوا تاني ولا ايه؟ يا نهار اسود. دخلوا يمين بقى ولا دخلوا شمال؟ انا احترت. هما العيال دي اصلا باين عليهم بيلعبوا عليا لعبه استغمايه، باين عليهم ولا ايه؟ ولا يا بوشكاش ولا يا عبد الله اطلعوا. انا الله. ايه الازيه بتاعتك انت وهو دي؟ هو كل شويه واحد يخبطني. اطلع معلش اطلعي كده، انا محتاج العربيه. والله ولا سيبكم. تعالولي يا عم حاسب انت كمان. ايه ده؟ ايه راحوا فين بقى؟ راحوا فين؟ نهار اسود. موتوسيكل الشرطه. اوعى يالا انت وهو. ايه ده؟
في ايه؟ لا مفيش حاجة هتظبط، مفيش حاجة. اوعى يا ابني انت قافل لنا الطريق ليه؟ اوعى يا ابني، اوعى انت قافل الطريق. ده ايه الراجل اللي قافل الطريق ده؟ راجل ما عندوش دم ولا عنده احساس، قافل الطريق. بقى انا برضو اللي ما عنديش دم؟ ده انتوا اللي ما عندكمش دم. الله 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 الله، هنبدأ غلط من اولها. اوعى يا عم. لا حول. ده ايه العالم المجانين اللي انا فيه ده؟ يعني عربية ماشية من الناحية دي والعباء، يا نهار اسود. احسن تستاهل، تستاهل يا اللي راكب عربية حمراء، تستاهل. ده انا ابويا بيتهزق حتة تهزيقة، يا نهار اسود. هو اللي جابه لنفسه ابويا. هو ايه اللي بيعمله ده اصلا؟ اوه، اروح فين اروح فين؟ انا محتار. انا هخش لماما، عايز اكل. هخليها تغرف لي طبق رز وطبق فراخ وطبق محشي وطبق فاصوليا وطبق جمبري وطبق شيش طاووق. امشي بره وما تخشش هنا تاني. ما تجيش هنا تاني بقى. انت عايز رز وفراخ وفي الاخر طالع هربان من المدرسة. امشي. حاضر حاضر يا ام، حاضر يا ام. خلاص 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 انا ماشي. ده يا رب ده، هو انا اتكتب لي في اليوم ده ابات في الشارع؟ هو الواد راح فين؟ انا هطلع المسدس، انا تعبت. سلم نفسك انت اهو، سلم نفسك. ماشي ماشي. هو ايه الهبل اللي انا بعمله ده؟ مش المفروض اضرب ابني؟ ايه ده؟ ماشي ماشي ماشي. يلا ما تضربش حد يا ابني. اي. يا نهار اسود. ابويا ابويا